طبعا كلكم سمعتوا عن الابديت الجديد اللي ابل نزلته iOS 18.3، ودي الاجهزه اللي هتنزل عليها الابديتس الجديده. السلام عليكم، ازيكم؟ انا احمد مختار وده فيديو جديد. خليني اقول لك ان في فيتشرز جديده نزلت في الابديت ده، وحلول لبعض المشاكل كانت موجوده في الاوبريتنج سيستم القديم واتحلت في الابديت ده. اول ابديت جديد ظهر في الاوبريتنج سيستم 18.3 للمودلز بتاعت ايفون 16 و16 برو. بمعنى اصح الكاميرا كنترول الفيجوال انتليجنس تحسن فيها. تقدر الميزه دي تتعرف على النباتات والحيوانات بمجرد ما تدوس دوسه طويله على الزرار. تقدر تجيب لك النوع بتاع النبات ده بالظبط نوعه ايه، او الحيوانات تقدر تحدد لك بالظبط نوع الحيوان اللي بتصوره بمجرد دوسه طويله مش اكتر. بالاضافه لو انت وجهت الموبايل بتاعك على صوره موجوده عليها تاريخ الكاميرا وانت دايس على الكاميرا كنترول اوتوماتيك باستخدام الاي اي، الموبايل هيحط لك التاريخ ده في الكالندر عندك. من ضمن الفيتشرز الجديده اللي موجوده في اي او اس 18.3 النوتيفيكيشن سامرايزنج. ابل عرفت باستخدام الاي اي انها تعمل سامرايزنج للنوتيفيكيشنز بشكل انتليجنت جدا، بس لو انت موبايلك بالعربي انسى الفيتشر دي خالص. وخليني اقول لك حاجه زياده، ان ابل قالت انها ما بتعرفش تعمل سمرايزنج للاخبار. وحاجه اخيره في الفيتشرز الجديده اللي اتعمل لها ابديت في الاي او اس 18.3 في الكالكوليتر اب، بقيت دلوقتي تقدر على اي عمليه حسابيه انت عاملها، لو انت مثلا عامل 2 بلس 2 ايكوال 4 هتقدر تريبيت كل ما تدوس على زرار ايكوال، هتقدر تعمل ريبيت تاني. ودي كانت فيتشر موجوده واتشالت في التحديث الاخير ورجعوها تاني ابل في الفيتشر دي. تعالى بقى نشوف الحاجات اللي احنا بنهتم بيها مع كل ابديت بينزل: البطاريه، البرفورمانس، والحراره. لو انت من الناس اللي بتعمل ابديت كل شويه هتلاقي في الاي او اس 18.2 كان في مشكله ظاهره ليها علاقه بالكاميرا، انك كل ما كنت بتتحول من الكاميرا للبورتريه للفيديو بتلاقي الشاشه بتسود، وعشان تحل المشكله دي كنت بتضطر تمسح الابلكيشن وترجع تفتح الكاميرا تاني. تاني حاجه البرفورمانس. في الاي او اس 18.2 كان التاتش بيهنج، وده كان مأثر على البرفورمانس بشكل عام. في الاي او اس 18.3 البرفورمانس اتحسن جدا ومشكله التاتش اختفت. ولو انت بتستخدم ابل انتليجنس وبتفتح سيري فور سيرش، كانت زمان في الاي او اس القديم الكيبورد بتختفي، بس في الاي او اس الجديد 18.3 المشكله دي كانت اتحلت. ضمن الحاجات اللي كانت بتخليني افكر اعمل ابديت ولا لا مشكله الحراره. لو اخدت بالك هتلاقي في الاي او اس 18.2.1 مشكله الحراره دي اتحلت، ومع كمان الابجريد الجديد 18.3 المشكله دي ما بقتش موجوده تماما. الحاجه الاخيره اللي اتحسنت في الاي او اس 18.3 البطاريه اتحسنت عن 18.2.1 بشكل كبير. نيجي بقى للسؤال المهم: اعمل ابديت ولا ما اعملش؟ اعمل ابديت للسوفت وير دوت علشان تحل مشكله البطاريه والبرفورمانس بشكل عام ومشكله التاتش اللي كانت بتهنج. ولو انت موبايلك ايفون 16 هتستفيد بالفيجوال انتليجنس والكاميرا كنترول. نيجي بقى لاهم حته في الفيديو: ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد.